بسم الله وعلى بركة الله نكملو الكور ديالنا فيما يخص لي فونكسيون دو ان فاريابل ريال. الوغ هذه هي الحصة رقم 11 بالنسبة فونكسيون دو ان فاريابل ريال، والحصة الرابعة بالنسبة للديريفابيليتي دو اون فونكسيون. في هذه الحصة ان شاء الله غادي نشوفو واحد دو تيوريم، لا تيوريم دو غول ولا تيوريم دو زاكرواسمون فيني. لا تيوريم دو غول وهي تمهيدية لتيوريم دو زاكرواسمون فيني، وهاد التيوريم دو زاكرواسمون فيني ديما كتحط في ليكزام، دونك خاص تكون ضابطة. لي تيوريم كاملين اللي في الاناليز خاصك انك تكون ضابطهم وحافظهم اكسيتيرا. مزيان، غنبداو اول ديفينيسيون عندنا بالنسبه لا تيوريم دو غول. كيقول سوا اف واحد لا فونكسيون المجموعه التاليه ديالها هو هذا المجال هذا ا بي، حيث انها طون ار، يعني لونسومبل دو اريفي هو ار. اون فونكسيون فيريفيي هاد ثلاثه لو بوين. لو بوين الاولى ان اف كونتيني سور اش، سور هاد المجال. ثاني حاجه ان اف ديريفابل سور واحد المجال مفتوح ا بي. ثالث حاجه ان اف دو ا كتساوي ان اف دو بي. الوغ فاننا كنقولوا انه il existe واحد العنصر سي ابارتيان المجال اوفير ا بي، حيث ان اف بريم دو سي ايكال زيرو. مزيان، حيت كنقولوا اف بريم دو سي ايكال زيرو، يعني الا جينا نسمو طونجونت اش كيكون داك الميل كيكون اون باراليل مع لاكس او اكس، داكشي علاش كيعطينا الاشعاع كيساوي زيرو. دونك هادشي نحاولوا نديرو في الراس. الوغ نفترضوا اننا عندنا واحد لا فونكسيون، لا فونكسيون نفترضوا انها دايره بحال هكا اكسيتيرا. اكزومبل حنايا بحال هكا صافي. مزيان، دونك هادي غنسميوها لو بوين، الا درنا اسقاط نسميوها ا، وهذه هنايا غنسميوها بي. مزيان، الشرط الاول شنو كتقول؟ هذه هي السي اف. الشرط الاول كيقول ان اف كونتيني سور ا بي. ها هي ا بي، اف راه كونتيني ياك متصله ا بي. مزيان. ثاني حاجه لانها متقطعه ما والو هي متصله. عندك ثاني حاجه ان اف ديريفابل سور المجال مفتوح ا بي. دونك عندنا من ا ل بي اشنو عندنا؟ ديريفابل، يعني ما عندناش دوك لو بوين اللي لوكال اللي كنقولوا انها ني با ديريفابل، يعني ربعه، يعني فيما كتكون متصله. دونك هذه متصله فاش كيكون عندنا دو دومي طونجونت اون اكس، يعني كتكون الشكل ديالو هكا، او حيت كنقولوا دومي دومي طونجونت ديستانكت يعني دايره بحال هكا في الرسم او بحال هكا. سي تري بيان. دونك هاد الاشكال ما عندناش، وكاين طونجونت فيرتيكال يعني حيت كتكون على هاد الشكل هذا، يعني ما متصلاش في هاد لو بوين، ما متصلاش في هاد لو بوين، ماشي داير ني با ديريفال، عفوا ني با ديريفال في هاد لو بوين، ني با ديريفال في هاد البوين، ني با ديريفال، ولكن راه متصلين. دونك هادو هما الحاله. وكاين الحاله الرابعه فاش ما كتكونش متصله اصلا، يعني ما كيكون عندنا اكزومبل في هاد لو بوين دونك ما كتكونش متصله. دونك هادو هما الاشكال اللي عندنا انها ني با ديريفال. دونك حتى شكل من الاشكال عندنا هنايا. مزيان، قلنا ان حيت كيكون عندنا قوس بحال هكا، يعني هادي كنقولوا انها متصله في هاد لو بوين او هكا، ما كاينش المشكل. مزيان، الوغ غنمحيو هادشي ونكملوا الكور ديالنا. الوغ نمسحو هادشي ونكملوا. مزيان، يعني الشروط بثلاثه تحققوا. الشرط التالي هو ان اف دو ا، ها هي هذه هي اف دو ا، اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اكزاكتومون اف دو بي، كتساوي لنا اف دو بي. يعني الا تحققوا هاد ثلاثه الشروط كنقولوا انه il existe، يوجد واحد العنصر، يكون واحد، يقدر يكون واحد، يقدر يكون جوج، ثلاثه، اربعه، اكسيتيرا، اللي كينتميو لنا المجال ا بي مفتوح، حيث ان اف بريم دو سي ايكال زيرو. الا جينا رسمنا هاد المستقيم من ا ل بي، يعني غنشوفوا هكا ديال لا فونكسيون ها هو تقريبا، فان دونك الا جينا لهاد لو بوين هادي اشنو كنلقاو هنا؟ كنلقاو انه خاصو يكون اون باراليل، كيكون اون باراليل مع ال A و B صافي. وهنايا لا ميم شو، حتى هادي غادي يكون اون باراليل، وحتى في هاد لو بوين هادي غادي يكون عندنا اون باراليل. رسمنا طونجونت في هاد لو بوين، وإلا رسمنا طونجونت في هاد لو بوين غادي يكون هكا، وإلا درجنا طونجونت في هاد لو بوين غادي يكون هكا. سي تري بيان. إلا جينا لهاد لو بوين هذا درنا له اسقاط، تعطينا لو بوين غنسميوها سي ان. مزيان، هنايا بما ان هذا اون باراليل مع لاكس او اكس، او اكس اشنو كيكون هنايا؟ كيكون عندنا هذا اف بريم ديال هاد السي ان كيساوي لنا زيرو. مزيان. ثانيا ها هو، هذا هو سميتو سي 2، عندك سي 3، سي 3 عندك سي 4، سي 4 عندك سي 5،
سي 5 سي تري بيان. يعني عندنا 5 ديال الحلول. داكشي علاش كتبنا هنا il existe. يقدروا يكونوا واحد، يقدر يكونوا جوج، يقدروا يكونوا ثلاثه في الرسم، يقدر يكونوا واحد. كيفاش الا محينا هاد الشيء مزيان ياك وجينا رسمناه بحال هكا. يعني نورمالمون خاصو يكون عندك هذا مع هذا خاصو يكونوا في خط واحد باش حيت نرسموا المماس يكون المماس يكون اون باراليل مع هذا. دونك هنايا اف دو بي هذه هي بي سي تري بيان وهذه هي اف دو بي سي تري بيان. الوغ شنو كنلاحظوا هنايا؟ كنلاحظوا ان هاد لا فونكسيون هادي عندها حل واحد اس ان. دونك داكشي علاش كنديرو الاكزيست يقدر يكون حل واحد، يقدر يكون جوج، ثلاثه، اربعه اكسيتيرا. دابا اجي نشوفوا دابا لي زيكزومبل باش اننا نفهموا هاد الشيء مزيان. نعطيو واحد الاكزومبل، واحد بيتيت اكزرسيس باش اننا نضبطوا المسائل ديالنا. غنفترضوا ان عندنا واحد لا فونكسيون اف دو اكس ياك كتساوي لنا اكس ناقص جوج غاسين دو اكس على اكس. مزيان. غادي يقول لك هو قال لك مونطري كو، ها انت شوف معايا، مونطري كو انه il existe واحد سي كينتمي لنا المجال مفتوح 04 حيث ان اف بريم ديال سي ايكال زيرو. صافي مزيان. حد الان كلشي باين. ثم ديتيرميني، نزيدو هاد السؤال، ثم ديتيرميني سي، ثم حدد لي هاد السي هادي. سي تري بيان. الوغ ركز معايا مزيان. هنايا شنو قال لك؟ اف بريم دو سي كتساوي زيرو. اوتوماتيكمون كنمشيو للتيوريم دو غول. يعني نتحققوا من هاد الثلاثه هادو. غنجيو اول حاجه نقولوا له قلنا ها هي قلنا ا اف اي كونتيني اي كونتيني اي ديريفابل. نجمعوهم كاملين اي ديريفابل ولا بشويه بشويه. الوغ اف كونتيني سور اش سور فاش كونتيني هادي في الدومين ديفينيسيون ديالها. الوغ مجموعه التعريف ديال هادي راه جوج صافي. مجموعه التعريف ديال هادي دونك معرفه فاش من صفر لبلوس لانفيني. سي تري بيان. علاش؟ لان عندنا غاسين دو اكس دونك هذا بولينوميال سور ار. هذا غاسين دو اكس راه معرف من صفر لبلوس لانفيني، يقدر ياخذ لنا صفر. دونك هادي كونتيني سور زيرو بلوس لانفيني ياك. سي تري بيان مزيان. وعندنا انه هاد المجال اللي بغينا نبينو راه اونكلي. حنا بغينا نبينو هادي راه اونكلي. هاد المجال هذا من صفر لربعة راه ضمن هاد المجال. دونك راه عندنا اف كونتيني في داك المجال. مزيان. حنا بالنسبه لاف كونتيني غنشوفوا دابا ديريفابيليتي. عندنا ان اف اي ديريفابل سور فاش ديريفابل. اجي نشوفوا. الوغ عندنا ان هادي ديريفابل فاش خاصنا نحسبوا اول اف بريم. غنحسبوا الاشتقاق ونشوفوا. الوغ الاشتقاق ديال هذا واحد على جوج راه كونستونت. غتبقى لنا الاشتقاق ديال هذا الدخل. الاشتقاق ديال هذا الدخل هذا عطينا واحد ناقص هادي جوج كونستونت. الاشتقاق ديال غاسين اف شكون هو؟ هو اف بريم على جوج اف. صافي على جوج غاسين دو اف. الوغ عندنا اف بريم هو الاشتقاق هو واحد في هاد الحاله، وعندنا عندنا جوج غاسين دو اف هي هادي جوج غاسين دو اكس. مزيان. دونك هنا شنو تعطينا؟ فوا واحد على جوج غاسين دو اكس. جوج يمشي مع جوج سي تري بيان. الوغ هاد اف بريم فاش ديفيني؟ غنكتبوها هنايا. نكتبو له اون اف الاشتقاق ديال اف دو اكس اشنو كيساوي لنا؟ واحد على جوج عامل على واحد ناقص واحد على غاسين دو اكس. يديفيني. الوغ فاش معرف هذا غتقول لي عندك غاسين دو اكس يعني من الزيرو بلوس لانفيني. واحد الحاجه اخرى راه عندنا واحد على غاسين دو اكس يعني هذا ما خاصوش يساوي صفر لان واحد على صفر ما معرفاش. دونك كنديرو الا صفر يعني مفتوح. دونك ديفيني في صفر بلوس لانفيني. مزيان. alors f est dérivable sur 0 plus l'infini. alors بما انه dérivable sur 0 plus l'infini وعندنا هذا راه اونكلي يعني 0 مفتوح راه مفتوحه، 4 مفتوحه ما دخلش لا 4 لا 2
لان كاع هنا الديريفابل خاصو يكون اوفير، وكاع فيرمي لقاو مشكله هنا لانها ني با ديفيني في الصفر. سي تري بيان. الوغ حنا بينا جوج شروط، بقى لنا الشرط الاخير نبينو ان اف دو ا كتساوي لنا اف دو بي. الوغ غنحسب انا اف دو ا شكون هي ا في هذه الحاله؟ هي صفر. اشنو كتساوي لنا؟ غنعوضو صفر صفر يعني صفر، وهذا صفر ياك، وعندنا اف دو 4 شحال تساوي لنا؟ خاصنا نلقاو متساويين. غتساوي 4 ناقص جوج غاسين دو 4 على جوج. غاسين دو 4 شحال هو؟ جوج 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 هي 4. 4 ناقص 4 صفر، دونك كتساوي لنا صفر. دونك تحققوا ثلاثه الشروط اللي بغينا. دونك غادي نقولوا له et d'après de نكتبوها كتيوريم دو غول، دو ابخي دو تيوريم دو غول، فإنه il existe واحد سي كينتمي لنا المجال المفتوح 0,4 حيث أن اف بريم ديال هاد السي كتساوي لنا 0. احنا بيناها مزيان. شنو بقى عندنا؟ كاع ديتيرميني سي سامبلومون عندنا الاشتقاق ديال اف دو اكس هو هذا. دونك غندير اف بريم ديال سي بلاصه اكس غادي نروبلاسيها باش بالسي. دونك شنو غتعطينا؟ غتعطينا واحد على جوج عامل على واحد ناقص واحد على غاسين ديال سي. اشنو كيساوي لنا الاشتقاق ديال السي حسب التيورم اللي هو كيساوي زيرو. مزيان. عندنا واحد على جوج فوا عندك ا في بي كيساوي اما ا كيساوي صفر اما بي كتساوي صفر. دونك واحد على جوج امبوسيبل تساوي لنا صفر. يعني في هذه الحاله اشنو غتبقى لنا؟ تبقى لنا واحد ناقص واحد على غاسين دو سي هي اللي تساوي لنا صفر. سي سامبلومون هذه كتعطيك واحد كتساوي لنا واحد على غاسين دو سي. هاد غاسين دو سي اللي جبناه لهنا دونك كتعطينا غاسين دو سي كتساوي لنا واحد. هذا كيعني ان سي كتساوي لنا واحد. صافي مازال حنا حددنا السي. الوغ غنمحيو هادشي ونشوفو دابا لا تيوريم جاوبو هي تيوريم دو زاكرواسمون فيني. مزيان. الوغ ركز معايا مزيان. راه تيوريم دو غول راه هي تيوريم دو زاكرواسمون فيني الا الشرط الثالث كنحيدوه. هنا فين كنحيدوه كنلقاو مشكله. دابا حنايا ركز معايا. دابا حنايا في تيوريم دو غول حيت جينا نرسمو لا فونكسيون ديالنا كي كانت كتكون هكا. هذا هو ا وهذا بيك. وحيت الا في هذا البوين هادي الراس الا بغيت نرسم طونجونت كنرسم بعد هاد لا دغوات هذا وكيكون ديما اون باراليل مع هذا لا طونجونت ديال هاد لو بوين. داكشي علاش قلنا ان عندنا هذا طونجونت مع لاكس اكس. داكشي علاش قلنا اف بريم دو سي كيساوي لنا زيرو. صافي في الرسم تصور ان هنايا هاد الحاله ما كايناش اف دو ا ما كتساوي لناش اف دو بي. دونك شنو غادي يوقع لنا؟ نتصوروا ان جبت هنايا هذه هي بي، ندير لها بحال هكا. هذه هي بي وهذه هي ا، يعني هذه هي اف دو ا وهذه هي اف دو بي. سي تري بيان. غادي نرسمو دابا ياك داك الخطوات اللي كيدوزو ما بين ا و بي هو هذا ياك. دونك الا جينا لهاد لو بوين راه كتكون ديما اون باراليل مع هذا. يعني الا جينا نشوفو يعني طونجونت يعني الميل ديال هذا اشنو غادي يكون؟ غادي يكون اون باراليل مع هذا، غادي يكون بحال هكا. مزيان. وبما ان هذا الطونجونت ماشي اون باراليل مع هذا دونك ما كيساوي الصفر، يعني ان اف بريم دو سي كيخالف لينا الصفر. مزيان. شحال كتساوي لنا هاد اف بريم دو سي؟ كتساوي لنا اف بريم دو سي كتساوي لنا اف دو بي ناقص اف دو ا على اش على بي ناقص ا. سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كتقول لنا لا تيوريم دو زاكرواسمون فيني. كتقولك انه الا تحققوا هاد جوج شروط ان اف كونتيني سور هاد المجال ا بي وان اف ديريفابل سور هاد المجال مفتوح ا بي فانه il existe واحد سي. يقدروا يكونوا واحد يقدروا يكونوا جوج ثلاثه كما العاده. انه كينتمي لنا المجال ا بي حيث ان اف بريم دو سي كيساوي لنا اش؟ اف دو بي ناقص اف دو ا مقسوم على بي ناقص ا. سي تري بيان. يعني شي حاجه اللي بسيطه بزاف. غادي نديرو واحد ليكزومبل باش نفهمو مزيان لان هادي كتعطى بزاف في لي زيكزيرسيس. مزيان. الوغ ليكزيرسيس شنو كيقول؟ قالك مونطري كو. الوغ مونطري كو انه بوغ توت اكس كيما كان هاد اكس
فانه موجب. دونك راه عندنا واحد اكس كينتمي لار ولكن راه موجب، يعني من صفر ما ضغطش حتى الصفر، يعني من واحد بلس لانفيني المهم فيه حتى الصفر. فانه كيتحقق لنا هاد القضيه ان السينوس ديال اكس مالها كبر من اكس، صافي اكبر ويساوي من اكس، اكبر ويساوي. مزيان. كيفاش غادي ندير انا نبين انا هادي سهله. غادي نجيب السينوس لهنايا وغادي نبين ان اكس ناقص سينوس دو اكس مالها هادي كبر مناش، الا جبتي هادي كبر من الصفر، صافي. يعني غادي نبين ان اكس ناقص سينوس اكس بوزيتيف. مزيان. دونك انا باش نخدم هاد التيوريم دو زاكرواسمون فيني راه خاصني واحد لا فونكسيون. هاد لا فونكسيون اف هي اللي خاصني نبين انها كونتينيو ديريفابل عاد نستنتج هادي. دونك هاد لا فونكسيون اف غادي نستنتجها هي هادي نيت ونبقى خدام عليها. دونك اجي تشوفوا غنحيدها. الوغ غير نعطيها انا، ما نعطيهاش. نكتب انا هي قلنا ا، نكتبوا هنايا قلنا ا اف واحد لا فونكسيون ديفيني سور ار طون فيغ ار، صافي. غير هنا نبدلو اكس نديرو تي لو فاريابل تي. علاش؟ اشنو قلنا؟ تي ناقص سينوس دو تي. مزيان. دابا غنعتبر انا هذه هي لا فونكسيون ديالنا اف دو اكس اف دو تي هي هذه. دونك خاصني نبينها انها كونتيني وديريفابل. مزيان. الوغ عندنا اول حاجه اف اي كونتيني. الوغ نزربيو شويه. اي كونتيني اي ديريفابل اون ديكتون اي ديريفابل سور. دونك اش المجال غنختار؟ دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا اكس كبر من الصفر، يعني انا نختار انا من 0 لاكس. دونك حنا نديرو كونتيني بوحدها لانها كتكون فيرمي وديريفابل كتكون فيرمي. الو كونتيني سور المجال 0 اكس. علاش؟ لان عندنا هنا اكس كبر من 0، داكشي علاش سبقنا 0 اكس. اي ديريفابل سور مجال مفتوح 0 اكس. مزيان. الوغ السؤال المطروح علاش هادي ديريفابل سور 0 اكس وهادي كونتيني سور 0 اكس؟ سي سامبلومون لان عندنا تي الا بغيت تبين له لان تي بولينوم دونك راه هي كونتينيو ديريفابل سور ار، ما عندناش مشكل. وعندنا سينوس دو تي لا ميم شوز، سينوس راه معرفه فاش في ار، يعني انها كونتينيو ديريفابل فاش في ار، ما عندناش مشكل. يعني هذا راه كونتينيو ديريفابل في ار حنا، ولكن ار عندك هذا اكس هذا راه كينتمي لار وموجب، ودونك هذا راه اونكلي دون ار. داكشي علاش قلنا انها كونتينيو ديريفابل سور ار. دونك تحققوا لنا هاد جوج الشروط مزيان. يعني اش؟ اي دو ابري دو تيوريم دو زاكرواسمون فيني. الوغ نكتبوها هنايا. اي دو ابري لو تيوريم عفوا لو تيوريم دو زاكرواسمون فيني، وي دو زاكرواسمون فيني كنرمزو لها هكا تي ا اف. الوغ فانه il existe، يعني انه يوجد واحد العنصر سي كينتمي لنا لاش المجال للاب بي، يعني هذا هو اللي فرضناه هو 0 اكس ياك، حيث ان اف بريم دو سي اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اف دو بي. شكون هو بي؟ هو اكس ناقص اف دو ا هو صفر مقسومه على اكس ناقص صفر. مزيان. اول حاجه نحسبوا الاشتقاق. عندنا اف دو تي. شكون هي اف دو تي؟ هي تي ناقص سينوس دو تي. مزيان. الا حسبنا اف بريم دو تي اشنو كتساوي لنا واحد. مزيان. شكون هو الاشتقاق ديال السينوس؟ هو الكوس، يعني موان كوس سي كوس تي، عفوا كوس تي. سي تري بيان. دونك حنا عندنا اف بريم دو سي، يعني بلاصه تي نروبلاسيوها سي، يعني هذه شنو كتساوي لنا؟ هذا كي امبليك نديرو لها هكا، كي امبليك ان واحد ناقص كوس سي ها هي اشنو كتساوي لنا؟ اف دو اكس. هي اف دو اكس يعني هاد تي نروبلاسيوها باكس، يعني تعطينا اكس ناقص سينوس دو اكس ناقص اف دو زيرو. شكون هي اف دو زيرو؟ نعوضو هاد زيرو مشات سينوس دو زيرو. سينوس كي دايره هي سينوس كدير بحال هكا، يعني انها في الزيرو كتساوي لنا زيرو. سي تري بيان. دونك كتساوي لنا زيرو و سي سامبلومون ياك بعدا اف دو زيرو يعني زيرو ناقص زيرو تعطينا زيرو، ها هي زيرو. مزيان. ولتحت عندنا اكس ناقص زيرو هي اكس. مزيان. انا هاد الاكس نجيبها لهنايا، يعني هادي يولي عندنا ان هاد نسبقو هادي اكس ناقص سينوس دو اكس اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اكس عامل على واحد ناقص كوس دو سي. هذا مزيان. حنا كنعرفوا ان الكوس دو سي انت الكوس كما كان الكوس دو اكس فانه محصور ما بين اش؟ ما بين واحد
وناقص واحد. مزيان. يعني اش انا نهز على هاد البارتي هادي، يعني ان كوس ديال اش ديال اكس. الا جبت انا اكزومبل نجيب انا الواحد لهنا، نجيب الكوس لهنايا صافي، غتعطيك واحد ناقص الكوس اكس ياك. هذه اللي جبتها لهنا دونك هذه تكون اكبر، ها هي راه اكبر من الصفر. فهمتي علاش؟ لان واحد راه اكبر من الكوس صافي، ودرنا واحد ناقص كوس راه تكون موجبه. علاش؟ لان واحد كبر من الكوس صافي. سي بيان. دونك شنو عندنا؟ وعندنا ان اكس، وعندنا حتى ان اكس ابارتنا موجبه، دونك الضرب ديال دو موجب راه موجب صافي. مزيان. الوغ ركز معايا، اون ا كتبوها له، اون ا واحد ناقص كوس سي فانها اكبر أو تساوي صفر. اي اشنو عندنا اخر؟ اي اكس مالها موجبه. مزيان. راه ماشي تقول هذه موجبه قطعا وتضربها في هذه تقول صافي غادي ندير قطعا، لا، اكبر أو تساوي. علاش؟ لان هذه راه اكبر أو تساوي صفر، تقدر تساوي لنا صفر، هذه تقدر تساوي لنا صفر، وفي الحاله فاش ساوات لنا صفر وضربناها في هذه تبقى صفر. فهمتي؟ دونك داكشي علاش كنديرو اكبر تساوي، يعني تقدر تساوي لنا صفر. يعني اش هذا؟ كي امبليك ان اكس ناقص سينوس دو اكس اكبر او يساوي زيرو. علاش؟ لان هذا موجب اكبر او يساوي زيرو، دونك هذا راه اكبر او يساوي زيرو. مزيان. دونك بما ان هذا اكبر او يساوي زيرو، هذا نجيبوه لهنا، دونك يعني ان اكس اكبر او يساوي سينوس دو اكس. سي تري بيان. ولكن ما نساوش حاجه واحد، بوغ توت اكس بوزيتيف. سي تري بيان، حنا ديمونطريناها. الوغ هادشي اللي كاين في هاد الحصه هادي. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في اكزيرسي جديد بالنسبه كور جديد ان شاء الله بالنسبه للفونكسيون دو ان فاريابل ريال.